عليكم ورحمة الله وبركاته. نهم بقر عبين أجداس زخنة ورحي رمضان زات ولو جزينا زلنا ودسب بتفترؤ حدا نجر دحجوسون دس دبلون نجر كسمع يفتوي مالتيو. ولهذا نحدا دحجوس نجر نحوخا نجرو ازي كابتي فتو زخنة تجباريو. والنبي صلى الله عليه وسلم ازي رمضان ازي كمتسن كله شهر رمضان كمتسن كله نصحابة يبشروا منيرم. والنبي عليه الصلاة والسلام حد ورحي بممتؤو ازي ورحزي مجئكم على يلوم بشارة زهبولو ويدماني زبسرولو عين برن بجكا ورح رمضان نمنتاي انت دا اتباهلو مخنياتو نفسو ودسف بزيادة كتدالون بزيادة نعمل الصالح نخنسرحن مالتيو. بل تم قداموت زنبورو شدش تورحي زأكل رمضان شدش تورحي اخترفون كله اللهم بلغنا رمضان نزل رمضان زي أبصحنا أخا يا رب انتابولو دعاي قبر نيرم. رمضان مستود إدما تشدش تورحي دحر رمضان دلو اتي زيز أمنايو أنت ربي تقبل لنا انتابولو دعاء يقبر نيرم. والنبي صلى الله عليه وسلم أب حديث انتايبلو قد جاءكم شهر رمضان. رمضان إنه متيكم على شهر مبارك. إذا رمضان إذا ورحي شهر رمضان دحر شعبان تمتسي أمونغو شعبان شوال زلا رمضان شهر مبارك. يا مبارك مالت انتايو حدا نجر نشتي سريح كالو بزح ترفتات انت لا ترخبوا لخوينكا بركة يبهال مالتيو. مثالي مقب قريب كايو بزحات سبات تقريب كان يركان اشتي نيراتا مقبي حج كلات كات تسقب انت زي مقب ناس بركان بالرخيبو تبلو. اذن نيشتي وحدون كله بزح نقرات ترخبوا له انت لا اخوينكا تترفولو انت يبهال بركة يبهال مالتيو. ولهذا كاب جزيتات مبارك دخوني قالو كاب مقبي مبارك زخوني قالو كومو دماني بوتاتات مبارك زخوني قالو. امو اذا ورحزيئة شهر مبارك سلزخونت النبي صلى الله عليه وسلم قد جاءكم شهر رمضان شهر مبارك بلونيرم. رمضان انه متيكم اذا رمضان زلماني شهر مبارك. اذن شهر مبارك اينا ينتدع تباهلو بزا حديث زيا رمضان مالتيو. افترض الله عليكم صيامه. رب العالمين ጾም ንኽጾምዎ ፈርዲ ገይሩልኩም ግዴታ ገይርዎ እዩ ይብሉ ነይሮም። ካብቲ ብልጫታት ናይ ረመዳን እዚ ክብረት ስለዘለዎ ዓብይ ስለዝኾነ ትፍተሑ ፊሂ አብዋብ الجنة ማዓፁ ናይ ጀና ኩላቶም ይረሓው ክፉታት ይኾኑ ማለት እዮም ረመዳን ከኣቱን ከሎ ወትغለቁ ፊሂ አብዋብ الجحيم حو جهنم دماني معاصو ناي جهنم دماني كل يعصو جنة معصلو جهنم معصلو مالتيو. معصو ناي جنة يخفت معصو ناي جهنم دماني يعصو. كالي وين ابز رمضان زنتاي فتصم انت دايلكا وتغل فيه الشياطين. شياطين دماني يؤسرو. بتوسخي ابن النبي عليه الصلاة والسلام فيه ليلة خير من 1000 شهر. أبزا رمضان زيا حنت ليت الله. إذا ليت زيا كابشح ورح تبلت إلهم. من حرم خيرها فقد حرم. كابتنا تخير زتخل كابتنا تخير زتخل كل إزي كابزوح خيرات تخل كيلو زبولو أب رواية النسائي زركب حديث كومو دماني أب رواية أحمد زركب عبي حديثي مالتيو. إذن ازي حديث ازي شمون تنقرات بشارات حيزلو. قدامي الإخبار بقدوم رمضان ليستعد له العبد في النهار بالصيام وفي الليل بالقيام. ازي رمضان ازي كأتون كله آتي رمضان إلكا ندك سبات كتنقرو من كلخان كتبسرو من كلخان انتايوتي زد اللي كابدك سبات ترى تباهيلو قتري نخصمو ليت دماني نخسقدلو مالتيو. حده كالاي
بركة هذا الشهر زي ورحزي بركة زلوئيو لأن ثوابه لا يتقيد بعدد أجرو كندزي أي بهالنيو دخون حسنة انت سريحكا حنت حسنة رب العالمين بتفضلناتو 10 يدعس فلكا لكن ناي رمضان كم يكونن عقونو بجك ربي خالي زفلتو هلن أجرناتو رب العالمين راح يزفلتو ولأن ليلة القدر خير من 83 سنة و4 أشهر إذا ليلة القدر طرح كاب 83 4 ورحن كابون لعلي باللي جعلوا 83 عمت عبادات قبرون أبزال ليتزيئات قبران إذن ليتزيئات بلز لأن من صامه وقامه احتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه انت دعا لله له احتساب غيرو دصوم انت دعا خوينو كومو دماني كابرب أجر لني له تراوح زسجد انت دعا خوينو كمزي أدي اختوالدو خلا نصوح كوينو زولد كوميو زنتصه مالتيو غفرت ذنوبه ذنبخا بملو يدمسسل كمالتيو كلته سالساي فرض صيامه ازي رمضان ازي قديتا ايو فرد ايو مستحب ويسنة زي كونن تدعى ناي قدن كتوام زلو ايو فهو الشهر الوحيد الذي أوجب الله صيامه ولم يوجب على هذه الأمة صياما غيره قديتا ورحم اللي تختصوهم على اللواء زتبه حالت عبز أمة محمد انتاي انت رأتباهلو شهر رمضاني ورحم اللو تصوم زبهال اللو يلن بجك هذه رمضان زمالتيو رابعاي فتح أبواب الجنة 8 شمنتيو معصونا الجنة يخفت نمنتاي انت رأتباهلو دك سبات منتن كقوايون كقادادومون ناب جنة زلوهم هرفان زيادة كبرتعن رب العالمين دماني نزي معصونا الجنة نخلو يرحو مالتيو حمشاي غلق أبواب الجحيم للحذر من النار حو جهنم دماني يعصو معصوناتو نمنتاي انت دايلكا دك سبات زيادة كاب حو جهنم نخروحكون كومو دماني زيادة نزا حوزي أكفر حوان من انتن دماني بزين اي شهر زي دماني عبيلو دما ازا ورحي ملئتي كبتعصو دماني رب العالمين زقبرو نبي صلى الله عليه وسلم نكيرومنا مالتيوم إذن ازي رمضان ازي بلجو عبي مالتيو بشاد شاي فوائد دماني تصفيد مردة الشياطين توم حلفات دخونو شياطين نسبات كاب عمل نخيسرحو زقواتتومن زسحبومن زنبورو عاناتهم تسناي قبري زبلاشولوم زنبورو كمتي أبزي رمضان كم دلايم زقبرو زنبورو كم عد لاي وهابون يوم أم رمضان نتوم أهل الخير من تنزيادة نخسرحو مالتيو كم دماني شوعي اشتماله على ليلة القدر إذا ورحزئة أب أنت يركب انت رأيلك بليلة القدر يركب مالتيو وهي يعني قدر عظيم دلوا عبي باللجاء عبي درجة زلوا مالتي بل سيدة الليالي على الإطلاق زبلت رئيس كل زخونت كابليتات عينيتي أنت أتباهيلو إذا ليلة القدر يا شامناي الحرمان لمن حرم الخير في ليلة القدر انتدعى ليلة القدر ناتا خير ناتا بركة انتدعى دي وسيرو حدثب كالي بزح يعني خيرات حالفو له بزح تحرمو له مالتيو إذن إذا شهر زئة إذا رمضان زئة بقليل ترأي أيكونة مالتيو والحديث الثاني النبي صلى الله عليه وسلم تايبلو فيما رواه الترمذي وابن ماجه إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سفدت الشياطين مجمّر يا ليتنا رمضان تم شياطين مرضى دخونوا تم حلفات دخونوا ساتهم يأسروا سفدت الشياطين ومرضت الجن وغلقت أبواب النار حو جهنم معصو يعصو فلم يفتح منها باب معصو ناي جهنم زخفت يلن كله يعصو وفتحت أبواب الجنة جنة دماني معصو دما كله يخفت فلم يغلق منها باب معصود عصو يلن وينادي منادي
صوعي دماني دصوع له انتا يبل يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر يبل أنت خير تدلي حجي تقوايبل يبهال أنت شر تقبر زنبركا شر تدلي دما حجي أقدل كاب شركا الزي ورحزيك قليلا يكونن سلازي خابت تقبرو زنبركا تقطب يبلو مالتيو ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة نفسه كفنا إليه تدماني كاب حاو جهنم نص زبهالو አለው ማለት እዩ እዚ ወን ብዙሕ በሻኢሪው ካብ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ተስፊድ ሸያጢን ከሰሩ ከሎ አብዋቡል ጀና ከፈትን ከሎ ኮሙ ድማኒ አልኢስራእ ኢለል ኸይር ናብ ኸይር ተጓየ ክበሃሉን ከሎ ካብ ሸር ድማኒ አጉድል ክበሃሉን ከሎ ኮሙ ወን كثرة العتقاء من النار كندمنتهم ካብ ሓው ጀሃነም ነፃ ዝብሃሉ ሰባት اذن እዚ ወርሕዚ ከኣቱን ከሎ ናይ በሐቂ ክንሕጎስን ኮሙ ድማኒ ብንኸይር ንኽንሰርሕ ድማኒ ፕሮግራም ጌርናን ተዳሊናን ክንቅበሎ ኣለና ማለት እዩ ወነስአሉ الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وصلى الله وسلم على نبينا محمد